جيت هنا la plage كيطاني parce que la plage كيطاني bien. موالف نجي ساعة على ساعة، نعقب ايام هنا. تعجبني la sociale هنا، جمع العائلات و la plage bien، الاحترام في كل مكان، النظافة حاجة باهيه. جيت من، تقدر تقول، من اقصى الجنوب، من ولاية الواد. جيت هنا spécialement الكيطاني، والولاد ثاني ديما يعجبهم الجو هنا. المرافق كاينه قريبه، كل شيء معناها تلقى هنا وين تتغدى، تشري الماء، كل شيء، وحقيقة بأسعار جد جد معقولة بالنسبة للبحور الأخرين. بالنسبة للاستقبال والنظافة في كيطاني ملاحة، ال parking، معاملة تاع شو اسمه تاع الأعوان هنايا، سواء الحماية المدنية، الشرطة، c'est bien. ما توش وين تمشي تلقاهم بحذاك.